بالله قال لك ان واحد من ولاد على عفريت، عرفت ازاي يعني؟ شفتهم ازاي بيعملوا ايه؟ بياكلوا قدام بعض ولا ايه؟ امال ايه يعني؟ بيعملوا ايه؟ ايش عرفك ان واحد منهم عليه عفريت؟ مش عارف. امال جاي تقول لي ليه؟ ده مش عارف. بقى انت كذاب. ايه؟ روح شوفهم. راح اشوفهم يعني. في حاجه ظهرت عليهم مثلا؟ في حاجه كده شفتها انت؟ حاجه زي ايه؟ حد كده بيتعفرت ايوه. بيتقلب حاجات غريبه كده. مش على ايديه ولا بيعمل ايه بالظبط يعني؟ مش تقول لي بيعمل ايه بالظبط؟ واحد من ولادي دول؟ ما شاء الله ما شاء الله، خلفت والله يا حاج برنج، خلفت رجاله زي الورد. مين فيهم بقى على عفريت؟ اشوف انا بقى اعرف بقى، انا اعرف. دي لا. ده عفريت ما يجيش. ده دي شويه. العفريت ما يجيش.